السلام عليكم. بالنسبه للاخوان نتوما طلبوني على لي فاريون 8 و 9. جمعتها لكم في فيديو واحد. لا فاريون 8 فيها سولمون دو موتور. لوسكون ابوي سور لو بوطون مارشي يخدم موتور M1 après un certain ou a démarré une autre temporisation T2. ملي تسالي temporisation غيديماري الموتور M2 et après lorsqu'on appuie sur le bouton fin de course C2 غيسكت الموتور M1 وغتبدا ثاني ان اوتر طومبوريزاسيون ملي غتسالي غيسكت الموتور M1. توجور في الديماراج ديريكت نقلبو شكون غيخدم الموتور شكون غيسكت الموتور. موتور M1 غيخدمو المارش وغيسكتو طومبوريزاسيون T1 ملي غتسالي. الموتور الثاني غتخدمو طومبوريزاسيون T2 ملي غتسالي وغيسكتو اف سي 2. الطومبوريزاسيون الاولى غتخدم مع المارش والطومبوريزاسيون الثانيه غتخدم مع الاف سي 2. اف سي ان ما عندنا ما نديرو بها ما خداماش هنايا، و لاري ما عندنا ما نديرو به، مي غنخليو لاري اون كا ديرجونس نخليو لاري، مي لو فان كورس اف سي ان غادي نحيدوه. في الكابلاج غيكونوا دو كونتاكتور كا ام ا و كا ام 2، وفي لي زونطري غيكون مارش و اف سي 2 و لاري و لي دو رولي تيرميك اف 1 و اف 2. الكابلاج غنخليو الرولي تيرميك مسدودين هما و لاري، و الاف فان كورس و المارش يبقاو مفتوحين. الشيما دو كوموند الموتور الاولاني ديما غيخدمو المارش ولا يخدم كا ام 1 المانتيان ديالو، وغيديماري ان طومبوريزاسيون تي 2 ويسكتو تي 1. الموتور الثاني غتخدمو طومبوريزاسيون تي 2 وغيسكتو لو فان كورس اف سي 2، والطومبوريزاسيون الاخرى غتخدم باغ لو فان كورس اف سي 2 غتخدم تي 1 وهي اللي غتسكت الموتور الاولاني. ولا ريسي باش نفيرميو هاد لو فان ليطاب الاخرى حتى تبقى محلوله غتبقى خدامه، غتسكت بلاري. هنايا درنا لاري فيرمي هما ولي يديروا لي تيرميك، درناهم في الكابلاج فيرمي. في البروغرام غيبقاو اوفير والاخرين غيبقاو كوبي كولي، يعني طومبوريزاتور فيرمي غيبقى فيرمي، كونتاكت مارش والمانتيان محلولين يبقاو محلولين، والكونتاكتور مع الطومبوريزاتور تما غيكونوا بحال هاد الشكل هذا. ميم شوز بالنسبه للين الثانيه فان كورس فيرمي وطومبوريزاسيون تي 2 مع المانتيان باراليل والكونتاكت ديال الموتور الثاني. وميم شوز بالنسبه للين الاخرى فان كورس الثاني مع المانتيان والطومبوريزاسيون ديال لو بيت انترن ام 0.0. تقريبا تيتشبه كوبي كولي لي شيما اللي شفنا في قبل، يعني يسوفي باش تعرف الموتور شكون غيخدم وشكون غيسكتو، حتى الطومبوريزاسيون امتى غتخدم وامتى غتسكت. نشوفوا لا فاريونت 9. فيها لوسكون ابوي سو لو بوطون مارش غيخدم الموتور M1 و M3 او ميم طون. لو فان كورس FC1 غيسكت الموتور غيخدم طومبوريزاسيون غيخدم موتور M2. فان كورس الثاني غيسكت الموتور M2 ولو بوطون اري غيسكت لو موتور M3. ديما الموتور الاول تنقلبو على شكون غيخدمو مارش وغيسكتو طومبوريزاسيون ملي غتسالي. الموتور الثاني غيخدمو اف سي 1 وغيسكتو اف سي 2. الموتور الثالث غيخدم مع الموتور الاول ويسكت بارلاري، طومبوريزاسيون غيخدم مع الاف سي 1. شيما د كابلاج تيكونوا لي كونتاكتور كا ام 1 كا ام 2 كا ام 3. لي رولي تيرميك تيكونوا مكابلين ناخدهم على ليطا فيرمي، لاري ميم شوز ناخدو على ليطا فيرمي، ولي فان د كورس و بوطون مارش غناخدهم في ليطا اوفير. توجور ديماراج ديريكت فهمنا البرانسيب، يعني ديما قلب على ماشي غير ديماراج ديريكت كاع لي ديماراج غنشوفهم من بعد، راه كلهم خصهم غتقلب على لو بوط شكون غيخدمهم وشكون غيسكتو. الموتور الاول تيخدمو مارش تيسكتو طومبوريزاسيون، الثاني تخدمو اف سي 1 تسكتو اف سي 2، والثالث تخدمو الكونتاكتور الاول يعني المارش تيسكتو لاري. ندوزو شيما د كابلاج. شيما د كابلاج الموتور الاول غيخدم مارش غيسكتو تي 1، الموتور الثاني غيخدمو اف سي 1 وغيسكتو الاف سي 2، والموتور الثالث بيان سور غديماري حتى الطومبوريزاسيون. الموتور الثالث غيخدمو الكا ام 1 اللي هو الموتور الاول غيخدمو هو وياه او ميم طون ويسكتو لو بوطون اري، يعني سي لو ميم برانسيب. لا تراديكسيون او لونغاج
لادر. دونك خدينا لي رولي تيرميك كلهم في الكابلاج مسدودين، الوغ غناخدهم في البروغرام مفتوحين. ميم شوز بالنسبه لو بوطون اري، دونك تالاري تا هو غناخدوه اوفير. دونك هو تا هو خديناه اوفير في البروغرام. الوغ ما تبقى دونك لاري بوحدو اللي غيبقى اوفير، مي الشي الاخر غيبقى هو. الوغ لابوي سوغ لو بوطون اي 3.0 يخدم لك كو 3.0. لابوي سوغ اي 3.1 تخدم لك لو موتور ام 2 غديماري تا الطومبوريزاسيون. لابوي سوغ لو فان دو كورس اي 3.2 غيسكت لك لو موتور ام 2. اي لابوي سوغ لو بوطون اري اي 3.3 غيسكت لك لو موتور ام 3. وغتيبان لك هنا مفتوح، راه ديجا في الكابلاج فيرمي، يعني تا هو لا وركتي عليه راه غيدير لاري اوتوماتيكمون. دونك تقريبا هادو هما لي فان دو كورس ولا لي كيتشارج سي لي تري سامبل، حرت فيهم سولمون ديماراج ديريكت. حتى الاخرين غنشوفوهم في غدا ان شاء الله. دونك حاولت في هاد لي فيديو حاول تلوحهم في نهار واحد. علاش؟ لان اغلبيه لي ستاجير واصلين لهاد الموديول ديال الكابلاج وديال اللادر. دونك حاولت نلوحهم رابيدمون باش يستافد كلشي في هاد لا بيريود ديال الامتحانات وديال لي كونترول ولي زي اف ام.